أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا له عبد، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا ينفع ذا الجد منه الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين، رضي الله عن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإنني أحمد إليكم الله تعالى الذي جمعنا في هذا المجمع الطيب في مصنع من أعظم مصانع الدنيا. إذا كان الناس يصنعون زجاجات وجدرانا وهذه، فهناك من يصنع طلاب العلم، من يخرج العلماء، من يربي حفاظ كتاب الله. ولا شك أن خير البناء بناء البناء. أعيد عليكم إخوان الطلاب، خير البناء بناء البناء، وخير البناء الذين يبنون بالعلم والدين والسنة والتوحيد والاتباع. صاحب الفضل والفضيلة الشيخ فاضل شيخنا الشيخ شميل أحمد الندوي، أصحاب الفضيلة العلماء، أساتذتنا الكرام، اسمحوا لي أن أكون زميلا لأبناء الطلاب، فأقول زميلا لإخوان الطلاب، لأنني تعلمت منهم أو أريد أن أتعلم منهم، أريد أن أتعلم منهم بذل العلم وبذل التعليم والسهر على الطلاب وبذل الوقت من أجل تعليم طلاب العلم. فهم في الحقيقة أهل حياة بالقرآن، يرجون أن يحيوا الناس بالقرآن. في صحيح الجامع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ماذا قال؟ قال: من علم آية من كتاب الله، من يحفظ الحديث يرفع يده الطلاب، من يرفع الحديث فله هدية من الطلاب، المشايخ يعلموننا. من علم آية من كتاب الله، من يعرف هذا الحديث فله هدية إن شاء الله من السماء. من علم آية، انتبه يا ابني، انتبه، هذا الحديث يهمك جدا. أنت تتعلم القرآن من أجل ماذا؟ تتعلم العلم من أجل ماذا؟ ما شاء الله بدأ التشاور، هناك تشاور بين الطلاب، جيد، لا بأس، مسموح المشاورة. دائما المعلم غير خطيب. أنا الآن كأنني في القاعة مع الطلاب الذين سبقوني كانوا عندهم خطب، أنا الآن لست خطيبا. كان شيخنا الشيخ العثيمين رحمه الله يسأل الطلاب ويوقفهم. نعم، ما في أحد؟ طيب. قال عليه الصلاة والسلام كما في صحيح الجامع: من علم آية من كتاب الله فله أجرها ما تليت. انتبه يا أخي، كما يقول الشيخ رحمه الله عليه، إذا علمت إن شاء الله ابنك، من منكم عنده أبناء؟ يكون إن شاء الله. إذا علمت تلميذك آية من كتاب الله فقرأها 50 مرة حتى حفظها، ثم قرأها آلاف المرات حتى مات،
فكلما قرأها كان لمعلمه مثل أجره. يتقدم الإمام منكم في الصلاة فيصلي ويقرأ الفاتحة ويؤمن وراءه المئات أو الآلاف، لا يدرى لا يدرون من الذي علمه الفاتحة، فالذي علمه الفاتحة له أجرها كلما تلاها. انتهت المشاورة. انتهى السؤال. طيب أيها الإخوة الكرام والأبناء الأعزاء، في الحقيقة جامعتي سراج العلوم في جدناغر هي جامعتي، فإنني أتعلم من أساتذتها وأتعلم من طلابها، فإنهم الذين يتدارسون العلم. نعم، في هذه البقعة من هذا العالم قاموا منذ أكثر من 100 سنة ولا يزالون يتوارثون هذا الخير على تعليم العلم وإحياء الدين بالكتاب والسنة على نهج سلف الأمة. هذا شرف عظيم وخير عظيم، ولذلك من حقهم ومن حقكم أن أرتحل من جوار الكعبة المشرفة من مكة المكرمة وأودع البيت الحرام وأخرج ثم أسافر حتى أصل إليكم لأقول لكم جزاكم الله خيرا، ولأقول لكم إنني معكم، وإنني وإن لم أستطع أن أفعل مثلكم لكنني أدعو لكم. أيها الأحبة، إن كان من بعض الوصايا المختصرة التي أوصي بها نفسي وإخواني، فإنني أوصيكم جميعا في هذا الوقت الذي نعيش فيه وقد اختلفت أحوال الناس. الشباب يا طالب العلم، أنت نفسك، أنت يا طالب العلم، أنت نعم أنت بنفسك، أنت كل واحد منكم طالب علم، والخطاب لكل واحد منكم. الآن في هذا الزمن هناك من يجعل قدوته من يلعب فهو قدوة له، وهناك من يجعل قدوته من يهني، وهناك من يجعل قدوته من يلهو. وأما أنت يا طالب العلم فإن قدوتك أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. وإنني يا أيها الأبناء دائما تذكروا هذا المبدأ الأعظم، أننا لسنا ضائعين، أننا لسنا هملا، أن عندنا قدوة هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا رأيت بعض الشباب يقتدي ببعض الكفار فيلعب بشعره، رأيتم كيف؟ فتذكر نعمة الله عليك أن قدوتك رسول الله. إذا رأيت بعضهم يقتدي ببعض أهل الفسق فتذكر نعمة الله عليك أنك تقتدي برسول الله. أيها الأبناء، قصة حصلت عند الكعبة في مكة. سمعت بهذه القصة يا أخي؟ هل سمعت بها؟ سمعتم بها؟ ما هي؟ قصص كثيرة حصلت. نعم، عمر بن الخطاب، سمعت هذه القصة؟ يا أخي؟ هذا الذي يكلم جاره. نعم عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان في مكة، كان عند الكعبة.
هذه قصة من القصص. وقال رضي الله عنه وارضاه: تعرفون أن الكعبة، من منكم دخل الكعبة؟ من منكم تدخلونها إن شاء الله؟ ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تدخلونها جميعا إن شاء الله. إن شاء الله. داخل الكعبة يوجد هدايا للكعبة من الذهب والفضة. الذهب بلغة العرب قد يطلق عليها حمراء، والفضة قد يطلق عليها بيضاء. فقال عمر رضي الله عنه في عهده والناس في حاجة، فقال: لقد هممت ألا أجعل فيها صفراء ولا بيضاء إلا أخرجتها وأعطيتها فقراء المسلمين. فقال له مسؤول باب الكعبة من بني شيبة، فقال له يكلم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب القوي، تعلمون عمر، قال: ما أنت بفاعل، ما أنت بفاعل. قال: ولم؟ قال: لم يفعله صاحباك من قبل، لم يفعله صاحباك من قبل. سؤال طلاب العلم: ماذا يقصد بقوله صاحباك؟ الذي يعرف الرعية صاحباك، ما شاء الله. نعم، يعني محمد صلى الله عليه وسلم وابو بكر الصديق. احسنت، ما شاء الله. هذا خطيب الشباب، خطيب الشباب، ما شاء الله. نعم، يعني يقول له لن تفعل، لن تفعل. لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام قبلك، ولأن أبا بكر قبلك لم يفعل هذا، مع وجود المقتضي وانتفاء المانع. وعمر رضي الله عنه كان قويا، لكنه كان وقافا عند كتاب الله. فماذا قال عمر؟ قال رضي الله عنه: هما المرآن يقتدى بهما، فيقتدى بهما حتى في الترك، الترك ليس في الفعل فقط، بل حتى في الترك. فلما ترك ما في جوف الكعبة اقتدى بهما في ترك ما في جوف الكعبة. يا ابني بارك الله فيك، يا ابني بارك الله فيك، يا ابني بارك الله فيك. ضع هذا الأمر دائما أمام عينيك. رسول الله صلى الله عليه وسلم هو قدوتك في صلاتك وفي صيامك. حين تصوم تتذكر أنك تقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي حجك إن شاء الله حين تحج ونلقاك في مكة مع الشيخ إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. تأتون الحج إن شاء الله؟ إن شاء الله. آمين. آمين. وتقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم في تعامله مع زوجاته. كذا في تعامله مع زوجاته، كيف كان يأكل من المكان ما تأكل، ويشرب من المكان الذي تشرب منه، وكيف كان صلى الله عليه وسلم إلى آخره. نقتدي بهذا القدر مع الله. طيب، تقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم في أخلاقه. كان أكرم الناس، كان أعلم الناس. يقول أنس رضي الله عنه، أنس لازم النبي عليه الصلاة والسلام طول بقائه في المدينة 10 سنين وهو لازم. مر أنس رضي الله عنه بعد سنين بغلمان أطفال، فمر به فسلم عليه. أنس صحابي جليل كبير يمر بغلمان ويلقي السلام عليه، ثم قال هذا الذي يقتدي، قال: لقد مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبيان فسلم عليه. هذا الاقتداء. إذن الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم في أخلاقه، الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم في طيب كلامه، ما كان فاحشا ولا متفحشا أبدا عليه الصلاة والسلام. الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حال الرجاء، في حال الخوف والأمن،
في حال الشدة والرخاء، في السفر، في الليل، في النهار، في الذكر، في الصلاة، الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا مبدأ اجعله أمام عينيك. كل شيء يعرض لك في الدنيا اسأل وتساءل وتعلم وابحث كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه قدوته ولأنه أسوته. والله تعالى يقول: لقد كان لكم، نعم، أكمل، في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله. ولما ادعى قوم محبة الله أنزل الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. فجعل اتباعه علامة على محبة الله. قصة أخرى، تريد قصة أخرى أو نختم؟ كان عمر رضي الله عنه، كان رئيسا، كان خليفة المسلمين، أمير المؤمنين. كان في طريقه إلى مكة. اسمعوا يا طلاب القرآن، اسمعوا يا أهل القرآن. كان في طريقه إلى مكة، فلما وصل عسفان لقي أمير مكة الذي هو أمره على مكة، اسمه نافع ابن عبد الحارث، أمره على مكة، أمير مكة، فلقيه في الطريق فاستغرب، قال: من تركت على أهل الوادي؟ من تركت أميرا بدلا عنه؟ فقال له: ابن أبزة. يقول: تركت عليه أميرا وهو ابن أبزة. فقال عمر رضي الله عنه: من ابن أبزة؟ ما يعرف. الله أكبر، الله أكبر. لا يعرفه أمير المؤمنين لكن الله يعرفه، لا يعرفه خليفة المسلمين لكن الله يعرفه. فقال: ومن ابن أبزة؟ قال: مولى من موالينا، يعني كان عبدا فصار مولا، يعني بالولاء. يقول الله: مكة وفيها أشراف الناس وأشراف قريش وأشراف العرب. قال: وتركت عليه وأمرت عليه المولى. فقال: يا أمير المؤمنين، إنه عالم بالفرائض حافظ لكتاب الله. انتبه يا أيها البر. قال له: يا أمير المؤمنين، إنه عالم بالفرائض حافظ لكتاب الله. ماذا قال عمر رضي الله عنه؟ قال رضي الله عنه: لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. الله أكبر. هذا لا يعرفه عمر، وهو مولى من الموالي، ومع ذلك هو أمير مكة في عهد عمر. فقال مخاطبا ذلك الرجل ومؤيدا له هذا الكلام: يا ابني بارك الله فيك، كن من أهل القرآن، كن من أهل القرآن، فإن الله تعالى يرفع به أقواما، وادعوا الله أن يرفعك به. يا الله. يوم القيامة هل هناك أعمال تقربات؟ يوم القيامة حساب، أليس كذلك؟ يوم القيامة في أحد يصلي، في أحد يصوم، في أحد يحج، إلا القرآن. يقال لقارئ القرآن: اقرأ وارتقي ورتل، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. لكن أهل القرآن الذين يتلونه حق تلاوته. ما معنى يتلونه أيها الشباب؟ يتلونه، نعم، بالترتيل وبالتجويد. الجواب الآخر أحسنت، جميل، هذا الجواب جيد، هذا الجواب. أريد أن جواب آخر: الذين يتلونه حق تلاوته.
ما معنى يتلونه؟ نعم ما شاء الله. نعم يعني بعد تلاوته وعملوا بما فيه. من أين لك هذا؟ لقد أحسنت. نعم ورتل القرآن ترتيلا. أحسنت. العرب انتبه بارك الله فيك، العرب تقول دخل فلان تلو فلان، يعني ماذا؟ بعده. ودخل هذا يتلوه هذا، يعني فتجد في كلام السلف الذين يتلونه حق تلاوة أن يعملون به. أنت ما تدري كيف يعملون به، لأن التلاوة عندك هي القراءة. لا، العرب تقول تلاه إذا قرأه، وتقول تلاه إذا مشى وراء تلوه، إذا مشى تلوه، إذا مشى وراءه، إذا عظم هذا الكتاب. بارك الله فيك. وصيتي لك أمران. الأمر الأول أن تجعل هذا دائما أمام عينيك، تتذكر قدوتك، لا تنسى. إذا جئت تنام تذكر قدوتك، إذا استيقظت تذكر قدوتك، إذا أكلت تذكر قدوتك، إذا شربت تذكر قدوتك. الحمد لله. نعم. إذا عطست تذكر قدوتك، إذا لبست الثوب تذكر قدوتك، إذا خلعت الثوب تذكر قدوتك، إذا لبست الحذاء تذكر قدوتك. تذكر قدوتك، كن دائما تذكر وأنك تسير على هديه. وأمر آخر وهو أيضا مع الأول، احرص على القرآن وأن تكون ممن يتلوه حق تلاوته. أنا أشكركم، أشكر المشايخ الكرام الذين أتحفوني بلقائكم وأسعدوني بصحبتكم بهذه القاعة، وأشكرهم كثيرا جدا على تعليمنا وعلى إعطائنا هذا الدرس العملي، فإنهم يبذلون نفوسهم ويبذلون أوقاتهم ويبذلون أعمارهم ويبذلون أموالهم من أجل أن يعلمونا. جزاهم الله تعالى خير الجزاء. وأنتم أيها الأبناء قريبا جدا تكونون أئمة، وتكونون علماء، وتكونون معلمين بإذن الله، بإذن الله تعالى. قبل 10 سنوات وفي مثل هذا اليوم في مارس كنا هنا في المؤتمر. الذين كانوا طلابا في ذلك الوقت في الثانوية أو الآن هم شيوخ، وأنتم إن شاء الله سنزوركم مرة أخرى وأنتم أيضا من أهل العلم. احمدوا الله تعالى على هذه المزية العظيمة، أن الله ييسر لكم هذا الصرح العلمي العظيم. احمدوا الله تعالى أن ييسر لكم المشايخ وهذا العلم. احمدوا الله تعالى على نعمة الإسلام، واحمدوا الله تعالى ليلا ونهارا وسرا وجهارا. عندي دعوتان أزيدها ذلك. كما جمعتنا يا رب هنا، اللهم اجمعنا بجوار بيتك العتيق حجاجا لبيتك الحرام. آمين. والدعوة الثانية، اللهم كما جمعتنا في هذا الموضع اللهم اجمعنا في جنات النعيم وعلى سرر المتقابلين. آمين. وأما الدعوة الثالثة فهي دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب جبرائيل وإسرافيل وميكائيل عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.